السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ اليوم كيف ما كتلاحظوا معايا غادي نحضروا معكم ان شاء الله التحميره في البيت، حسن واحسن واحسن من الزنقة، يعني من الحانوت، حيت ما كنعرفوش شنو كيكون فيها. واليوم ان شاء الله غادي نحضروا التحميره على اليد خالتو انيسة ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم وان شاء الله وتعملوها في الديور ديالكم حسن ما تبقاو تشريوها. كيف ما كتلاحظوا هنايا كتشريو الفلفل حمراء وتكون حلوة، كنقطعوها بهذه الطريقة هذه. بالنسبة للتقطيع كل واحد والاختيار ديالو يقطعها كيف ما بغى، غير بهذه الطريقة هذه كتسهل علينا انها من نعملوها في الشمس دقبس لنا شويوش، ما كتديش الوقت بزاف. كيف ما كتلاحظوا غنستمروا بهذه الطريقة هذه حتى نكملوها. كنقطعوها صغيرة باش تدخل لها السخانه وفي نفس الوقت دقبس دغيا. غنستمروا بهذه الطريقة حتى نكملوها ان شاء الله. ومن نكملوها غادي نعملوها في شي صينية ونبقاو نخرجوها، يعني كل نهار نخرجوها من الشميشه تنشف، يعني ما غندخلوها لا للفران ولا حتى حاجة، غنبقاو نخرجوها من الشمس كل نهار، يعني لمدة تقريبا اسبوع او 4 ايام عفوا، وحتى حتى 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 نشوفوها باللي صافي قربت تقبس. ومن بعد غادي نطحنوها. وها التحميره ديالكم عندكم واجدة في الدار، صحية، عارفين شنو فيها، حيت في الزنقة، حيت الزنقة ما كنعرفوش شنو فيها بالضبط. كيف ما كتلاحظوا كنقطعوه بهذه الطريقة هذه وكنستمروا بهذه الطريقة حتى نكملوه ان شاء الله يا ربي. وديك الساعة غادي نوريكم الطريقة النهائية كيفاش كنحصلوا عليها. الصراحة سهلة وما كتديش الوقت بزاف، يعني ما كديش الوقت بزاف وكطيح واحد الكمية يعني كبيرة. كيف ما كتلاحظوا ها هي هنايا، خرجتها من الشمس تقريبا سيمانه وقبست ورجعت رقيقه، يعني قبسه بزاف، يعني قابلية للطحن يعني يمكننا نطحنوها. وغنستمروا هيدا بالطحن حتى نساليوها. وديك الساعة غادي نوريكم الطريقة النهائية. وكنتمنى حتى نتوما تجربوها في الدار، حيت صراحة ما كاينش ما احسن من حاجة الدار، كتعرفوها كيفاش هي بعدا، يعني كيفاش موجده الطريقة ديالها. نتوما شوفوا كيفاش كتجي. هنا ما جاتش معلكه كيف ما الزنقة، ويمكن لكم نتوما تعملوها بالطريقة ديالكم، تزيدوها غير شوية واش الزيت بلديه وغترجع معلكه كيف ما كتعرفوها. وهذه هي التحميره او البابريكا، كل واحد شنو كيقول لها على حسب المنطقة اللي هو فيها. وشكرا لكم بزاف، وكنتمنى تدعموني ب les likes والاشتراك. مع السلامة.